شو يا وردي؟ شو اخبارك؟ حبيب بيبي، شو اخبارك؟ مش تمام؟ خلص حاجة بوس. قرب. والله مشتاق لك، والله مشتاق لك. وانا كمان صدق. جد؟ ليش امبارح اتصلت لك ترد؟ انا دائما بتصل، هسه بس لما بدك شيء بتتصل انت. انا ما بديش ولا اعوذ بالله، انا ابيعك يا زلمة، انا ابيعك انا. شو شايفني رخيص؟ هيك هيك. انا ابيعك؟ اعوذ بالله، لو بموت ما ببيعك. انا لو بموت ما ببيعك. الايام جاي وبتثبت. معك سيجارة؟ ما دخنش. مين على سيجارة؟ ما دخنش. زلمة انا ابيعك انا مجنون. انت بتبيع. ايه تسمح شوي بس اخوي، بس بحب دينك يعني. تفضل. سيجارة بس واحدة. انا ابيعك انا؟ انا ابيعك؟ ولك لو قطع ركبتي ما ببيعك. قول اخوي وين بتشتغل؟ انا فاتح مكتب للتحشيش والصبر طوال. جد؟ وين يعني بتكسب منيح؟ طب منيح. بعيش. بعيش.